أنت الرسول الأحمد، أنت النبي محمد، أنت الأمين على الورى، ذكر يطيب ويخلد، ذكر يطيب ويخلد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. سأتحدث في هذه الدقائق عن موضوع بعنوان الرسول صلى الله عليه وسلم قدوة. القدوة من أعظم ما يعين على الاتباع والتمسك بدين الله تبارك وتعالى، والرسول صلى الله عليه وسلم قد أعطي الكمال البشري عليه الصلاة والسلام، فهو الأول على الإطلاق بلا منافس على مستوى البشرية صلى الله عليه وسلم، فهو قد حاز الكمال في أخلاقه وفي عبادته وفي تدينه وفي عاداته صلى الله عليه وسلم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. حينما نحس بأهمية القدوة وندرة القدوات وأزمة القدوات على مستوى المجتمع وعلى مستوى المجتمعات، فإن الحل هو أن نتجه إلى القدوة المعصوم صلى الله عليه وسلم، فهو قد أوتي من الأخلاق أكملها، ومن العبادة أعظمها، ومن اللطف والتعامل أفضله وأجمله عليه الصلاة والسلام. كيف وقد زكاه الله تبارك وتعالى وقال: وإنك لعلى خلق عظيم. الله أكبر. فالرسول صلى الله عليه وسلم اجتباه الله وهداه وجعله قدوة للأمة، فلا نبي بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا رسول بعده عليه الصلاة والسلام، ومن لم يتبع رسول الله صلى الله عليه وسلم فقد ضل، ومن اعتقد أن هناك هدي غير هدي صلى الله عليه وسلم فهو الضال المنحرف الخاسر في الدنيا والآخرة. ولذلك فإننا معاشر المؤمنين حسبنا برسول الله صلى الله عليه وسلم. الناس تختلف في عاداتها، تختلف في تعاملاتها، تختلف في مواقعها، لكن المنهج الحقيقي والطريق المستقيم الذي لا اعوجاج فيه هو طريق محمد صلى الله عليه وسلم، الاهتداء بهديه، الاستنان بسنته، ترسم منهجه صلى الله عليه وسلم. وهكذا كان الصحابة رضوان الله عليهم يتابعون رسول الله صلى الله عليه وسلم في كل صغيرة وكبيرة، لأنه هو الذي علمه الله وأدبه الله ومدحه الله تبارك وتعالى، فهو القدوة بلا شك. ولذلك ونحن نستقبل شهر رمضان المبارك في عام 1446، أسأل الله يجعلنا وإياكم من الموفقين في هذا الشهر، وأن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال، وأن يبلغنا وإياكم هذا الشهر، وأن يعيننا عليه، وأن يبارك لنا فيه. نحن بحاجة إلى أن نتلمس منهجه صلى الله عليه وسلم وطريقته وعبادته. كيف كان صومه عليه الصلاة والسلام؟ كيف كانت صلاته؟ كيف كان ذكره؟ كيف كان قيامه؟ كيف كانت نفقته وجوده وكرمه وشجاعته وأخلاقه صلى الله عليه وسلم في هذا الشهر العظيم؟ حدث ولا حرج. العجب من رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي اجتمعت فيه الكمالات واجتمعت فيه الصفات والمكرمات صلى الله عليه وسلم. أسأل الله الذي لا إله إلا هو أن يجعلنا من المقتدين ومن المهتدين بسنته صلى الله عليه وسلم، إنه على كل شيء قدير، والله تعالى أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أنت الرسول الأحمد، أنت النبي محمد، أنت الأمين على الورى، ذكر يطيب ويخلد، ذكر يطيب ويخلد.